أستاذ خلصت. خلصت؟ يلا بالتوفيق. شو عندك؟ ما عندي شيء أستاذ. عطني الموبايل. موبايلي أستاذ. عطني إياه، معلش عطني إياه. خلصت. راجعت؟ ايه. بالتوفيق. شو اللي عندك؟ ولا شيء. موبايل بعد؟ ما عندي شيء. هاته يلا. كل له في قلبه عشق ولا ثاني، لكن عشقي في الورى ذكري وقرآني، هو سلوتي في وحدتي، هو ملجئي في وحشتي، آياته يحيا بها قلبي ووجداني، ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.